جرثن بدو التشري مسكودي مازال تفات أم كل ما نفغي تزيم هذا قبل نتسنان جرثن بدو التشري يا رفيق نفداس فروم أمي يظلي ومساقي ما غيس ثمان عيون أمي يظلي ومساقي ما غيس ثمان عيون تاعكم في الزيت فتويات التيفسوس مدن شواق ما نوال البطل نتبعات اسفر ذا غدير غالحال ما ذايل غزمان يتشاتن وما زال يدي سواق ما يدت فير مرجات ما غرس دا تردثن الحق ما يدت فير مرجات ما غرس دا تردثن الحق غنم الدح يترو يسفهني داشي مين اسفر وسيتميت وغم وريزراني دا يغدين يوادت يطف ونشو مادي فهمين ورنلين يبغى دي زرمات أزول في اللون صباح الخير في اللون مرحبا بكم تظاهرات المغاربيه مازالت تكمل لقديشيس كوين يعنان الموفمون ياكيا كيكرون دي ثمورتنا الجزائر دي 22 فبراير ارثورا مازال هكذا دي تفقد بردان يالاس وكدينيا وليس ثغرينيس لكن الى قدينيا وفدل سيرتي حقانيه ديال نوال اي وجدود الجزائري كسنا سوال 62 غير ثورة الولها الساقي ديالنا كيتات الزيغر ومسلاي ديفكا لو شيف ديتا ماجور قايد صلاح بعد ميدي مسلاي يضلي يمسلاي ديالنا بلي يفكد يمسلاي قصيحان الى قاد نينيا يناد بلي الى قد يكمل بن صلاح القمديقيس الى قد تكمل الحكومه بدويه ذي القديشيس وتد مليح اما ذي لوبوزيسيون اما ذي كرا يعني كرا لي فرون بلا ما يسمثن الساقي تصبح هذاك يمسلاي ديال قايد صلاح يفكد يمسلاي نيس ديالنا كي تساقي مسلاي في لا كوربسيون يروح اماكن يسنون الساقي الديسكوريس إن بلي توت نا لارمي نا هناك بلي توت لي بيست سون اوفير بور لارمي معناه ينس مراي بردان اللي وكنت لارمي اتسقار ديش كي قال قد يلوف دو سيرتين على ترانزيسيون ونفهم رقيت صلاح ماذا قال سبوساكي يغال سلوين تمورت يكستا كاسكيت العسكر يتمسلا يدعيناني دي الوقت دي غيسرتيين بوينت سريح كوغ من سوسمن دي سقسين مراي فنعرض نسقسي اثنين نرسكي يقدرون في الحرمه مس طهر سي سرير هذا قداش دي سيرتيث يعني كي ميليتون دي دار واد اللوم يقداش ديك سيرفر بومدان طهر كي حتى الميرث يدخل في العرضنا الزلفليك الزلفليك سليمان الزولاكي ويد ديسلن المغاربيه ثنميرت ميث كان ثونيت يوكن نسقردش تمثلتاكي باسكو الجزائر تنديون الفيراج مقراحان يعطيك الصحة الطهر أنا واحد نولي ثورق ثاكي تخدم في قلتنا نصيرة ميزاوي ودنو الغرون مازال ذافو اليت الزيغي في النوض وكن كان ذي يكسب الوقت قاعد مازال شكون تظن دي لحكم قمان سفرون الا تكملن ذي شق في ننسن ذي كركس نسن وكن كان ضرزان مسوع غناو اغرفان اتنكرا بوذوذ أمذيا كان غفاياكي تذاونيث المشاورات غير يساول بن صلاح وتسيني غنزان وطاس وتسين إيفي غافنتا اسيمانيس أدنس مكثي ذا كنت من الثاقي تسين يوغي ويذوذ ويوثد ذاك ساس لقصاح ذين ردي وكذن ذاكنا بن صلاح أمياض ولاش وين يسعان ذي السن الفغي غسرثين أحقاني يوكين ذي سال ودياري سوثرن بغرف سكرب وين ألا سروثن ذا صغفل ذا تهي غاف يمذانن الذي تسفغن يالا صغار وفريد سطورن صر وحنسن سوا كا ذافون ألا يتسورار يوكثي ورقينينس ورعاد يكفي غن السيناريو ويحيى محمد لوكال يرنادوين يسعد ربرب فغانا تقنعنا قدود ذاك نالاد السكفالون دوسيثن تجعل تسكرضان يون إوا كان حسبن وذماون الفساد ذي الوقت هي
أيذوذ ألي السثور ذكنت سحسفني قراغي مقرانن الفساد مازال ثورا ذنثني ألي الطبيرن ويرنا أنوا ريح حسفن ويض أكن ملانت كان علمن تشان وما إلا تبضود على حساب مسنون تسويعث المحسفة ماشي ذاك يومسن يدبو غسان السيزدين تمورث غفياكي غيدوذ يحصى ذاكون لا يضرون مرة ذوق النار تحيلا إن المذن دي فغنسا سالجهد سالقوة فغندي وكني غد فقنن ذاكون أموسون غدوين ريكملون آلا ما إلا دو فدل سرثين أحقاني ذي ثمورت نالزاير لا بن صلاح لا قايد صلاح إمي غايني غراسك ساين أين للسرواثن مرة على حساب سرثيين يزراث وقذوث يوغيثن ثبوت كان أدسلون إثغريغ مسفانيون إثغري بغرف إكتراجون يوثن تغاوسا كان أذفرون إثسورة الحكم تلميرث نصير فرافولاكيات سيدي تقول ذروني سورة الحكم وكيت فنكا ثمورث مستار سيسيرير قايد صلاح 24 ابري يعاود الصباح كي مسلايد يفكد عند الديسكور عند دايدي مسلايتي كلتاكيغا في لا كوربسيون ينبلي لا جوستيس نعخم نشرعنا تخدمت تخدم الخدمه ينس القديشيس ينبلي وين يتثبت بلي كيوكر هذه بدا زاف لا جوستيس قايد صلاح يكسا كاسكيط عسكري ويوال ديسيرتير وين تدو تمور ماس سيسيري يكون ناد شحال يا قد قرب اللي الحكم ديال الجزائر وإلا راه قد يخدم تسارتيت خاطر ويد يخدم تسارتيت ديال الجزائر يتشجعنا رزات ils sont désignés directement par le commandement militaire شحال قد نقرب اللي ليتا ماجور نغاين من سواين كوني لو كوموندمون ميليتير ذنوثني يديس ديزينيين يديس رسويين يقول راي تمور تكسنتن ترنتني تكسن ويد سناجون ميم لي مينيستر ان سامبل اجون للدارس يحكم مينيستر يتكسيز انستركسيون يقرا الشارع يخدم يقرا سيسكا ديال كوش نهار الدروات يقرا سيسكا ديال انواع لوطو يماكن لوتوريزاسيون هذه يوكر اين تدير من الجزائريين يوك الجزائريين c'est-à-dire le commandement militaire c'est lui qui a organisé la corruption. Le commandement militaire, le général, la retraite, il s'est à 10% dans les carrières, dans les usines, le commandement militaire, les généraux, ils marrent, ils ont un dinar symbolique des entreprises publiques. C'est-à-dire de nous, c'est eux qui ont organisé la corruption. Donc, vous verrez, خاطر ليستوار يعبد هادو غينشطو حار ذفير باش تفهمن تيمسايا مشي الضروط نسعى مسعود زكار كيتي لاميان تيم بومديان ستادير بومديان كيتي انا لا تاتي نتسا دي فابريكين انا لو كوموندمون ميليتير دام زوالو يدي سرسنا النار انا لارمي باش كنيا تخما كو ديتا لي بوليتيك الجي بي ار الغوفرمون بروفيزوار دونك بومدين يسعى كوتينس ان نوم دافير يمي قارن اين مسعود زكار نا دكوينات لو نون دو غارينس سعيد كازا السوايل دونك مسعود سي لو بروميي ملياردير ديال الجزائر الملياردير يتفبركين دو توت بياس ايميسيا فكن une légitimité historique كما كنوما رانت دا ريفوليسيونير اي تو زنزناس لي باربلي نيغلان ديال الماروكي وك ديال الجزائر ياك ان دينار سيمبوليك يغيريش جوست ابري لانديبوندون بغي غادينا محسوب شويه. Le commandement militaire, c'est lui qui fabrique la corruption et c'est lui qui fabrique les hommes d'affaires. تعرف باش كاين اللي قايد صلاح يمسلاي ديناك بليك الا قد يكمي بن صلاح الا كان في لا فوا كونستيتيسيونيل ينبلي يعني الشده كاين تموتنا الجزائر الشده من دوس يعني يقاس الفلوس من دوت اور كون زرب لك من دوت على كونستيتيسيون توعف فلاش شحال يقضي يعني مازاليت يتزيغ في لا كونستيتيسيون ستادير بغات كميا كان شي طاح باش تفهمني غاشيه ذا شو دي ضرهم ديال الجزائر نيض باللي لو بروميي ملياردير ذا شي تخدم اتواب باللي اين تويكي يبان دا شي تقليبا يبان رواني تدون ستادير مسعود زكار يوكار يخدم ديما كويا افيك بومدين ياك سونامي بوصوف اي سي اونريشي سا 2 مليار
اسمي دي روح العربي بالخير 1983 باسكو نتا قلنا ليكيفالون بينات قايد صالح ساكيني هذا شو يخدم سوا ديزون اثن نتا يخمم لا جوستيس توين بلي لا جوستيس ليتا ماجور ماشي لا جوستيس ذا شو تخمم رانت الحبس سي لوي ميم كي لا مي اون بريزون اي سي لوي ميم كي لا اوبليجي ادير يدير منيس دي الكونت نزكار الكونت العربي بالخير يكدي مدو كايس 2 مليار دي الوقت ديك 83 طاس 2 مليار 2 مليار الران ذكوينات دي الكونت لوم دافير كاع داخل لي كونت لي جينيرو يكدي مدو كاينس سيتادير بغي غادينا باللي ماذا قلا ليتا ماجور على يغاين ذخام لا جوستيس ساكدي الجزائر تزرم هذا شحال يضرون يدير من النار لو بوبل الجيريان نروح ندير لي كونت لي زوم دافير لي كونت لي جينيرو فوالا هنا في لا ذا كيما سواين لا جوستيس يتاكي لا لوجيك نسن يدواكي البروجي نسن ويجي خاطر لا جوستيس نقول اراد نقار جانسيس اراد نقار باللي لا جوستيس وزميرات تخدم دون لي كونديسيون اكتويل وزميرات تخدم افون لا ترانزيسيون يعطيك الصحه اي غير باسكو ما تخدم افون لا ترانزيسيون يدير من الجزائريين ياك تزارينا نروح ندير الكونت دان بريداتور ان نوتر كونت دان نوتر بريداتور نكون نبغى ندير من الجزائريين نروح دي كونت دي بريداتور وينات الدوغين اي بوبل الدوغين داخل بينات لي كونت ليتا الجزائر تجديد ماشي وين عايدني الطهر غا من مسلايه غا في الشرع يشمد هنا سيدي زوزو المتر مجيد حشور افوكاتو سيدي زوزو المتر مجيد حشور مسلي تصبح على خير في الليل أجل في اللون مثلا أجل في اللون جري ويدي باسم حسيسين بتوالي نوسي أجل في اللون الكلي متر مجيد حشور يتوق توال ثورة في لا جوستيس يقاتلي انديبوندونت نعطيلي تيموننت نولي غير اللي مسلاين قايد صلاح الى انسيستي غاطاس ذاك لا كوربسيون ادي لو حارفيس دونك ودي يكون الى تحاسبن ماشا دي تونس تيزي بوسا نزرب لك لا جوستيس مازال ولا انديبوندونت باسكو لو ريجيم مازال لا مازال كي لابد ما ولا ريجيم لان كتشي دافوكاتو ذلك تسوالي تاسبوساكي الشرع دي تمورن الجزائر من بعد دي ميقايد صلاح يلوعى الشرع يوكن غادي يبدو البحثيس خاصو ما نزرب لك مرد الفغي الكلفاكي الا قد يخدموا سيرتي ماشي ضاع عسكري ورك صوت نعم قليل مش نورمال في حكايه تاعي لا جوستيس لا مرت انديبوندونت في 62 لا جوستيس تربوع لا جوستيس تربويا لا جوستيس فوزوالي القانون ماشي قال القانون ذاك فوزوالي لا جوستيس فوزوالي لا جوستيس زوالي سابليكين لا جوستيس هنا لا جوستيس سميه ولا لا جوستيس تجعات لا جوستيس التليفون ترى سؤال لا جوستيس تربويا أصلا دا شو قدران دونك صافا دير ساكي ما يدير من انديبوندونس لا جوستيس روحات كيف تروح من بعد نكون يسهل لانديبوندونس لا جوستيس سوسيال لا سيباراسيون بوفوار وكاين شغل ماشي شغل دايور المات كاين انا نعم كي خير دونك على حسابك مرد البغي قايد صلاح ولا قادي في كلامار ويكي لا جوستيس كتبدو البحث نضرب لك الطاسي طفنتورا طفن 84 اللي كونينا في ساعه ضرب حداد دويا النظام دونك تبدا نضرب لك لا كونجونكتور سبوسيكي ني با انديبوندونت وديك لا بلا فلان هادشي فهرا لا نمشي انا نخدم ندي تربعات ويا نخدم ندي تربعات نحكمو ندي تربعات كنحكمو ندي تربعات هي ملك بالمدري بنت ماشي تاكي لا جوستيس لا جوستيس الا قصه الا قضا فيريتي دابور عندي راح ندير من الغش من السعاده ندير راح ندير من الغش انظر صح ناوني خدم سيريش قام ربا بوينا فارد شاد سمور القبائل فربرا بنت هذا سوى ضرب القبائل رقم كلميت رقم ماشي زينات ماشي ودي انا الدميل ان متناعيش المسبب في اونتر بارونتيز اي ارض ربا اي ماشي سعيد بتفليق اي ماشي كليبه اي ماشي نصر بوتفليقه نغادو ديري فيزيبل دونك صافي غلط سي لا جوستيس تربويا نو لا جوستيس صافي لا جوستيس تربويا لا جوستيس لي فيزيك اجمع ماشي تريسيتي دونك نبغى صح لا جوستيس حوايج الصح حوايج لا فيريتي حوايج تيزت
على حسابك هي ماذا غنتحوج انا ميتر مجيد حشور كش لافوكا ساعه ليكسبيريونس ديال الدومين كي على حسابك اين كاين تولي السنه كي سي دي ريغلمون كونت بيرسونيل هي الكلوياكي وكساعدين لا في دو لا جيستيس تغال كاع كوز كفاسن تربوياكي اتميوات السياسه القانون سرا جيستيس التيروريزم ودي جيديسيير السوال الموت سيدي ودي مقارنه سيدي كابال جيديسيير سترومي c'est-à-dire الكذب انا سي فوكيل لا جيستيس فوالا سي فوكيل الشرع فوالا اكزاكتلي هذا شي يكون نبغى الانديبوندونس لا جيستيس الا قرات لي ذا كوز بوينا بويا الا قرات لي ذا كوز نصح فوالا دايور كون يعني لا فيريتي صح يعني لا فيريتي دابا الى عايد شو النيض على حسابك ذا شو توريك لاقن يوكن ثموت نزال تفاصي شداكي سي كوفازي راكي ثلا ذا شو لي ميكانيزم يقلاقن يوكاد نفاق سي الغرقاياكي بعد دائما زالي زافوكا ورار الدوره مقرحان دمي تبدا اجمل ميكانيزم ثورة وني غرانا راه ماضي يزرى ذا شو ميكانيزم صراحه سيرفا ساكي ادي يغال وإذا يخدم البريزيديوم من غيي ولا 3 سنوات خدمنا البريزيديوم خدمنا الجوفرنمون كما كان بريبارينو من بعد دار الزفاينات يكل قوانين يكل لازرين ديبوندونس لا جيستيس اكسيتيرا كنا منحو ومن بعد شهر عين نظام كل يوم نبيا السلاح قل ساعه الوقت هذا اللي شو قلنا ماشي لا جيستيس تربويا كي دايو تسقي شرهاي ولا في الدواء في الدنيا ساكن الغاشي السلها الغاشي ونسمع حوايج انا غنسلهم الغاشي الحوايج الشعب كيحوايج روح روحهم بركه فهو السلهو هي قال السلها يدير الغاشي وتسوي ثلاثه سبيون غادي نير فواز شويه بالنايش المغرور بهم ديك النظام هناك تواكل اخر وليد والله بدي تشكرين نسقي اذا شو توقف هذا اسكت العسكري لا خدام العسكري ولا خدام الشعب الشعبي لا خدام العسكري جوستومون المتر حشور مجيد الصباح كي قايد صلاح يمسلايد يعني كيت يمسلايد في لا جوستيس في لا كوربسيون ينا بلي لا جوستيس تخمي خمينيس يعني سي ان ميليتير كي دون دي زوردر شو تدخل لي بنت اللي تشوى شرع يزمر هذه تشوى شرع جلدي بيان يزمر هذه تشوى شرع نتفادى عسكري الجيش ذا الجيش وين يخدم انت سيرتيف فسافر يرمن ناد بروبليم يعني المشكله ماشي البروبليم عسكري ونا بروبليم سيرفيه صافي ديرات ارجن الغشي نعرف ارجن سيرفيه هذه الدار هذه تحوي لارمي غارونت كي لا ترانزيسيون يعني غارونت لا ترانزيسيون دو داتر نوتر وتصدق سروايه صافي ديرو وتسوالي شرع وتسوالي وين نظام اساس تسلقات ساعات يا تسلقي ودير ضروري تسلقي جوستومون المتر اش يقرا قايد صلاح هنا ما يقرا قايد صلاح الشداقي قد ريغلي سلافوا كونستيتيسيونيل دونك ماشي الارتيكل 7 و 8 يعني لا كونستيتيسيونيل صافي انت لا كونستيتيسيون نهضر في لا سيتادير نروح على لي زيليكسيون 4 جويي 4 جويي لي زيليكسيون سلاقل كان سلاق من قبل لي زيليكسيون انا هضر في لا كونستيتيسيون لا كونستيتيسيون اش يخدم انت ديال كونيرا سيرتي اي فوالا اش كلا ما نهضر في لا كونستيتيسيون جلسه لا كونستيتيسيون اش كتب لا كونستيتيسيون باللي عسكري ولا يهضر كونيرا سيرتي جامي دونك يكون البروبليم لا كونستيتيسيون في التواهد اسمي تهود المثلي ماشي ديك التهود انت ولا نهضر مثلا لا كونستيتيسيون هو اقلاق ماشي كان انا نهضر في لا كونستيتيسيون نبدا سواء تعاود هذه لي بوان غوفرنمون ترانزيسيون اتي لا ترانزيسيون ريال دينا نهضر في مساله نهضر في سميتها في لا كونستيتيسيون لا بالارتيكل سكدي نخبر الشعب نكونوا كنصولونا لا الارتيكل 7 الى لي موند دونتي ماشي في لا كونستيتيسيون مثلا اي النظام 7 في فرنسا بهذاك 18 النظام الفرنسي ما كادي الشعب ما يهود كلش اول توجور يصروحوا دار الشعب ولا قال ما يكون شي سيرتي ما يكون شي زافوكا ما يكون شي جورناليست نهضر في الارتيكل 7 نعم ترى نهضر في القوان الشعب في لا فولونتي الشعب تي خرطا الارتيكل 7 اللي تمثلنا الديساكي تي خرطا زي خاطر ما يكون انت كاسمن مرار ما نهضر في الارتيكل 7 مازال في لا كونستيتيسيون ولا شي في لا كونستيتيسيون
دونك صافا دير ثورة أولا في لساتنا في الميتنا شو دي قرار أول ثورة الأول من الشعب لا بوكدود ماشي حشور يسقسينو انكارو ذا شو تراجمات تخم كونوا بعد لي زافوكات تيزوزويا هل ترى هذه اللي تي لا مانيفيستاسيون ونو السنه قبل الجمعه 19 ذا شو تسوي تهكاين لي زاكسيون لي بروشان زاكسيون نكوني لا بوزيسيون ديبي لو 22 février même avant la marche ديال لي زافوكات 28 février ما فيش on n'a pas la prétention d'encadrer la chose d'encadrer les marches. On a fait une initiative, nous sommes en train de l'accompagner à la démarche dans normalement la démarche la vigilance. Ça veut dire l'alerte يزم الحل واش واحد يزم الحل كنا نازل في الناس ماشي غافل وكن لا اسمي لا كامباني انت جات انا سوالف كل جمعه مالي نزمر نخدم مانيفيستاسيون ما نخدم 80 زعما تنخدم كل شيء ندير كان غادي يجمعني كل اون لي صالي داير انا نخدم كني اقلا غوفري ديال كل يوم خاطر نكون إذا يقتل الموند اللي ينظم مانيش يقتل الموند اللي يورغانيزي مانيش يكون أقل غوفريد منظم ماشي غوفريد لورغانيزاسيون. أما حشورة يخبرك يدي غير كثورك قارن ميم لا جوستيس ثليد الدوسيين شكيب خليل ثليد الدوسيي يعني كيت محي الدين تحقوط وكذا يخبرك يدي غير كثورة كان دي دقيقة يا كي كان لوتوروت است ويست شكيب خليل ثقيسي لا كور سوبريم ثورة كان يدي غير خبرك. سميح ما يتقارع الدقوع البروبليم بالقانون مع الشرع ولا اش البروبليم شرعيه مثلا البروبليم بروحها الا قاد روحهم ومن بعد الشرع ديال واحد ما نخدم انا نسفدي لا جيستيس نسفدي لا كونستيتيسيون نسفدي سهل نتاع الوقت معناتها وين نروحوا وين نروحوا بولاستو وين نروحوا سي سا وين نروحوا سي باسكو بينا روح هذا الشاب انك يشوفوا كذاك الشروعات فوالا يهضر ما تقدر قلت لك باسكو انا مش شعب اسمي قال التاريخ مش شعب اسمي قال واحد مره كنت دايرين في كل راح وتروح الرنتني بالغش الرنتني لا ما هضرش والله الرنتني لا راح وتروح دوك اللعب لا ماليش صحيح ما هضر ما شكا ما تولي ما شكا هضر لك نورمالمون تتعاود ثاني شويه حدث في العمل نروح نسيت الميرث متر صحيح ذوي العالية كفاية الوقت يعطيك صحة متر مجيد حشور تلقينا سيدي زوج تيانا فوكان على المتر تلميرتيك ثم قرأ تنروح نولي الفيديو يجين قايد صلاح عندها يدي مسليد يعني كيت غف لي مانوفر يخدمني وقت ديستابيليزين مزيان عم كنسي ما استعرف المؤامرة هاد نولي ودنو على الغرب. عبر الشعب الجزائري خلال مسيرته السلمية عبر كامل ربوع الوطن على ارتباطه الوثيق بوطنه والنبل وسمو طموحاته وتجنده الصادق من أجل الأمن ورقي الجزائر سد كل طرق في وجه المحاولات ضرب وتحريف هذا المسار السلمي الذي أظهر فيه الشعب الجزائري تمسكه بأرضه وبطموحاته المشروعة في بناء دولة قوية آمنة ومزدهرة يشارك في بناء مؤسستها كل أبنائها المخلصين أسسها المصلحة العليا للوطن وقوامها العدالة الاجتماعية وعمادها الصدق والإخلاص والولاء لله ثم للوطن. وكيدي مسلاين قايد صلاح نادي دي مسلاي عندها دينا بليك العسكر ديال الكارون لا ترانزيسيون ما ستار سيرو فيه ماري مسلاين كي كاين بيرسونمون عرضات فهمها وفهمها ثيك التكنيك الفوا كومباني الشعب ثيك الا كان كمل فوا كونستيتيسيونيل سبوسيكي دير وليت دوت مور ديال ما مسلاين يشبهن ويك تزريب هذا بلان سبط لي كواسميت ذا يعني بيساوين الحراك ستادير ايغوغاين السولافمون c'est un soulèvement qui te donne du vrai تيغراولا c'est-à-dire يفداد شحال يقول avant le 22 février يفداد يغاشي تنكرن d'un peu partout وين ما قال الحراك mais après يوغا c'est un soulèvement parce qu'il يفدد le peuple باش هادي دوموند ديال الناس اللي داروا الناس ensuite là elle يتدون يوغا لا ريفوليسيون غير لا ريفوليسيون باش خاطر هذيك ساك يخدعان ديمقراطا نزرع باللي قايد صالح يمدو كيس. Ils ont tenté à plusieurs reprises
de diviser le peuple. Ou les étudiants, dans les universités, parce que vraiment, cette intelligence, les étudiants, pour les marches. Donc, vraiment, le mouvement, le soulèvement, les étudiants, après, vraiment, زريضه مش كسن سرف ياوين ناغوز من غير دينا شخمن باسكو كتصور با ماشي من الدنيا الصدحه النحشمه اتي الدنيا باسكو زرا بلي نكتشمل هذا خي خام من الغاشيه دونك ديال اللعيبه ادنا الدار اين كلي خدمنا خاطر لو تصحينا لا دونك اي غرب باش كنيا استيني نيتياوين كواسا تساوي تتفاهم تاع سافري انسويت ذا شخمن انسويت عدان فوالا فغانا سيباري ناينا باللي يقفايا يا رافن. Mais ça n'a pas marché. Donc, hashtag aussi des tentatives de déstabilisation dans le mouvement. بعد عندنا المقرانين توغين نوثنيا يقلن الدونجي في مورث الساكيد نوثني بغانا ذا وين تا مورث توغين لا سيرينا اللي راك سي لو كوموندمون ميليتير سي ليتا ماجور ونتصلح هذا اي غير باسكو ما نمشي في لارمي وديوه لي سواد سي ليتا ماجور تار ليتا ماجور سي ليتا ماجور يقوين هذه سراح Et l'hkum, depuis l'indépendance à ce jour, depuis l'indépendance à ce jour, c'est eux qui fabriquent les hommes d'affaires, les hommes d'affaires, donc nous connaissons. C'est une lutte claire entre le peuple qui va dire il éliminer le peuple, il y a que les prédateurs qui vont éliminer le peuple, les prédateurs اللي كنت ساسك على حسابك ثورة اشتكى كل مرة مم ثورة فتح عند الزمامكي نشكي بخليل ياكل لوتروت استوس يعني كي ثورة كي داير الاخبار كاع على حسابك وكي مرة ربحان يبغانا ربحان الوقت ولكن كاينين الناس يدو مزايا الدعوه ارواني قوين يدير من المسعود زكار داخل اللي كونت العربي بالخير داخل اللي كونت العربي بالخير روحان ياك يمدو كايس دونك وي غينيا فغان actionner la justice non pas pour récupérer notre argent mais pour voler notre argent. Celui qui a organisé la corruption, c'est les généraux. Oui, ils خدم l'import, soit راونسن, si famille نسن l'import, ويا ذاين توادي يحنو نيدي سامبورتي. C'est les généraux. Donc, أنواع الزايرين سانزرا بلي les premiers et qui organisent la corruption, c'est l'état-major. Donc, les militaires simples, c'est des gens. Sinon, vrai تفهمنا شيميا قاعد تصلح قرب 83 84 سنه ديال ذا شو خدم داخل لا كازا لا كازا تو غاسي اون انتربريز بور سونريشير قاعد تصلح ياك ليتا ماجور لو ديرني ديك السنه عندها 60 طون ياك 25 كان باش تفضل روتيريت ديال لارمي ذا شو خدم داخل ذا شو طعن روينا l'institution militaire خدم لي زافير اي با لي زافير سي فيني لو بوبل اون يقرب لي سي فيني لي زافير لي جينيرو ils doivent partir parce que le développement تمرت وزميرالا ادي ضرو ماذا قلت يسلو فينا كينيا يقرن يكسطان الجزائر داو ثمورت يتذكرنا داو ثمورت وزمينا راه قيمن وزمينا راه ثمورت تجوجيك مازال يخدعنا كينيا لي بريداتور كيا ذكوينا ذي يحكم دوا الى عادي الطرد ولا غورك مسلايك يقرز يونع يذنا سيدي زوجو ماس بالقاسم بخروفان هذا سلماذ دي سداوي مدة معمر بالقاسم الو وقيلا غيروح نقل نوغال ارغوروس الطهر دونك سي كوا لا سوليسيون دايشو تورا لا سوليسيون زرت هي اسكو لو ان غوفرنمون سمحي ان غوفرنمون دون ناسيونال تي يونا ستونس كوليجيال كندنا كرا مدن العقال 5 مدن 4 مدن اتي السيحون الميليتير يقيم قمدقيس كم يا ولي لا سوليسيون الرئيس نزرع كل زرع شو يقن لو بوبل يزرع شو يقن راس نقار با جوستيس avant la transition. Parce que la justice avant la transition, c'est le transfert d'argent des comptes des prédateurs à d'autres comptes, d'autres prédateurs. Donc, on connaît la justice avant la transition. Deux. أدوية غورك سمحي كان يوايد ولا كيزيزو ماس بالقاسم بخروفا وكذا مشهد يروح يعني كيت ماس بالقاسم بخروفا كش داس المادي سداويت منودة معمر الزول فلاك ثالمير تمثقوا في الأرض عرضنا. الزول فلا وين ثالمير وين ثالمير تي ودي غدي يسلم.
مس بالقسم بخروفاه هذا سقسينو منزو القيت صلاح الصبحاكي يمسلاي 24 ساعه كان في يضلي الصبحا كانت يمسلاي في لا كوربسيون غاف لا جوستيس مزونا ما كنت راه الساكي ضاع سكروك خدمين وخدمينيس كفديل اسيرتي كتشنيا سيسميك التباعد يعني ذا سلماذ هكاك تقارفض مليحه غا الدومين كاع ستوديونتين ماز مدنيه هكاكيا لان كي الطبع تمثال نسرتي دي ثمور الجزائر ذام كي تسويض سبوساكيا اللي حالا نسرتيث دي ثمورتنا أشاركيني أتزوير كان سيون ووالي قريث سليمان عزم ذي جيوثن تزلاتينيس يقرأ الحق ما يفاتي الدرغل سقيز بنغ في حل يكنيس تيجي ينقص وريت ذو مرة البطل خاصك النادي عطل يباس لابد ذيكس شفياس كان غير وذفل مريت ذو بسلاقل ألا ما يفسي وحدث إلا قد تصوم باللي أياكي غيدي كارنا كي نضادو ذي ثمورة النار يفانا هذه يباس هذه السيوض وحصي غير غشحال الوقت يقلاقن اثن طوفي وكن هذا دغلينا كيذو فياكي كنا دغلين فاركيزينا كي غافاكي في الحكومه مسغط لي ديال الجزائر مزرق باللي يلاق يباس ديوض عند اكدود ديال السيوض هذه امكانيسه امكان الحرمه امكان العز ديال ثمورتيس الدغاله غير استقسينك الا كنحسو كان باللي قبل هكا يبدو محركه كي غاكين يبدا يتسلالد نبهد هكا كي ذا ندغت تشوف تيكونيتي وكنا دنيني غروات وري لا قارغ من المي أردي لي وضو في الدل ذي ثمورث أهات ذوي ذاك كني شيشالن ذوي ذاك كني يقلان السبا بطن تمورث كي غير يغلثنا زكا لا دغا من المران والي أمكان في الطفل الأرمي ذي الحكم تمورثنا الجزائر يلاق يعني وقبل نبدو غوالا فو كان الأرمي أدل نسفهم كان باللي إلا كان أذي لو مجرد يا الارمي اون طونك انستيتيسيون دو سوفرانتي يا الثمورتي إلا قد تسعو الارمي جهدنا خاطر لا نسقيا وقن ذي الدونيس لا نغفلان يا الثمورتي إلا قد تقرع الارمي نس لي سيرفيس سيكري نس اشن هو إلا الارميني اتقن اخذ ديميس ارويني لاندي ثمن داود سيتادير كال دوا اوبيير ا دي ميسيون كونستيتيسيونيل تري بريسيز ذاغن إلا وينو مقارن لارمي كوم ان بيليي دو ليكزارسيس دو بوفوار دو لوتوريتاريزم وجي ذم النغن يالاس إلا قنوث اسنس فهمي لارمي اساكيون باللي غا ميكانيز اديني تاسس تسحبي فراف ثمورت لا كذ وجدود لا كذ وين يبغى يخدم ماشي ذا وقراز ديالي يوكن اوري تزارا وجدود ذاكي يوكن ثقمو يا ثمورتاكي اغفل كساكي غاثاي ذاكي اغفل الساكي دي ثمورتنا الجزائر ذا ميكانيك لا قطف لارمي نولا تقمي بدا وموسويا كي قمي بدا لا يضب يدود نوفا باللي ليطا ماجور لارمي ذنسا يهضرنا طاس كثر يسارثيا il fait plus de discours il fait plus de déclarations il y a plus d'activisme politique chez l'armée que chez les instances politiques ce qui est très dangereux il faut éviter la dérive autoritariste de l'armée algérienne الساقي من الناد سويدود باللي لا قد يلو بدل لانستيتيسيون ثم زواروث إقلاق هذه حاز وضو يقيموا في الدل ظلار من الجزائر إلاق أين كني توسع جندي 57 أسمين غنا بنا رمضان أسمين خلقا لي طماجور يوكن أذكر هنا فريد في البرانسيب ني لا بريمونتي دو سيفيل سو الميليتير إلا قاساكي غتعاود الجارية في الشغلاكي يبوي دا ساكي أكيدود أذي يظلف إلارمي أتشغل رو مكانيس أتشج تسارتيث يوث السارتيث أتشج تمحدث يوث تمحدث وجي ذا الحاجة ثمقاتم ولا شخص ضروري كنقارن في مزيني دي ميار وجر أثنتي ألف وغيو أوردي وضواسني ذوي لا أنا كم جزماك يا وي كان هاد فغادي قشايوت الحاجه اللي جاي صلاه يعني كنت كتسميتها كان يشد تريوت نقيت ذاك نيك فرون شدان تمورت من الجزائر الا قد ديري سوفريد نتمنداوت نا بار فوا كونستيتيسيونيل نزرا بليك ديال الجزائر سبوسيكي شدات تسرتيث دوا كاع اذا غفل سبوسيكي كارزاني فادني وكن اكدود يزكري مانيس غير البرلمان توجور كاين الدور ديال الحلقه نيو لا كونستيتيسيون ديني لار من الجزائر خميوث الغلطات تم قرانتو تفهم انا غاشو ندور الى قد سلعب بصح هكذا ذكر دي حساب باللي ولاش لانستيتيسيون يبدون ولاش لانستيتيسيون يقادني مانيش يجهدن اي كنت تجهد لارمي دي ثمورتنا الجزائري كفارنا غلين لا بي ان غلين السينا يغلين الغوفرنمون يغلين الكونسي كونستيتيسيونيل ولاش كلشي دي قيمه ديك السن في السن هد الحيوض سن الارمي دي قيمه اشن هو هكذا سميغي سينا الارمي او فانا دسكشن ضيماني والسينارا يدا تلعبض والسينارا يدا تيلي ذاكال ينعرض يثني تضيض بالن وغالنا غادي سلاني لا قاساكي الارمي غتحسو باللي يساولا سويدوز ايوا كان يوذوذ ايوا كان ادكي مانيس
اتسحبي بركان في سيكليا بوكدود اتسحبي بركان افو منو غاكي اتسحبي بركان افو موسياكي اكن مرا يا راس وتسيلي انت راس ضيوين وتسيلي راس محقرانيت وتسوغالا ثوغالي نار دفير لارمي وفهم على شغلكي تحسبي ماني سماكني غذن تسات يذل الصبر ذن تسات اذا كان قال صار ذل الباطن اثن كش من دارت المس طفنا نار سروتنا كنيسين يهوا وكذا تسوغالي انا نوغالا دفير يشو ديت كي قرارت من داو اهد معنا إلا كان أنا مسفهم في الحاجة ولا تمن دوث شيء ذا الساقي il faut rester dans l'esprit de la Constitution mais il faut sortir du texte de la Constitution là ce qu'on appelle les principes universels مسفهم يمدانا لكن قارن سيادة للشعب la souveraineté revient au peuple l'article 7 et 8 de la Constitution algérienne قارنتين الساقي ذا كذو ذي قلاق أديف تفراد لارمي أددو كان كاكي ذا قفاف لا معناه مس بالقاسم بخروفا غير ثورا جوستومون غير ثورا انت دور جماعه 19 وراه ديفان وراه ديفان كرا مازال ديما ندور دونك مزيون ما كان اسنقار اتفوه تحويس ميال الجماعه نكون خم شغينا وكما الشعب سبوسيكي وغيفريت يعقي اشوغار وديرارا في الارتيكل 7 8 بيسكي استعرف ستمن داوتاكي يتخمنوا اثنين اركو الارتيكل 7 8 يقارد بليك الزرف هذه غاي وكدود وكيدو هو سبوسيكي إلا زادك ما سليمان ثامورثنا الجزائر شيء ثق سكوسن 57 ضاق 62 قميت فرا الجزائر هذا بو يلاني وثر ميك يا رزقك تساويلاتي سوا مكسي مدي يسوا مكايدو دي زمرا دي تكي دي لافا سارتي le pouvoir en place depuis 62 a cassé toutes les possibilités de structuration de la société et de sa participation à l'exercice du pouvoir الساقيه من المرة نوالي غايدو دي قوما دي قاضي مانيس يقوما غادي سفغ ويدي زمان ضبرهم فلاس ماشي يعني الى وين الا نرغورنا هكا كي نكون يسوقدود ما الا قتصون باللي الدوله فارزه كلش فارزه تيسداويه فارزه لي سانديكا فارزه لي زاسوسياسيون فارزه كفرن ودي قماره ومضيق عندها غزود ازمر هذه قاضي مانيس افايكي غالا نتوالي ساكي اون ديفيكولتي بور لا سوسيتي ا سورغانيزي معنا Ou il y a ce qu'on appelle les capacités de rattrapage social. Toutes les sociétés ont des capacités de rattrapage à condition que ceux qui ont fait le malheur s'extirpent, s'isolent et laissent la place aux vrais militants et aux vrais représentants de la société. هذا تجن الشغل ليسونسيال كانوا تسكشمنا ريمان نساني وكان خسرنا العاب يتسكشمنا راكو غاردينا كي نسان وكي تسكيني نساني وكان خسران ثيلوفا لو كان سنفني وكذا يساعد غبارني ذي ثمورة القبيل لان تجمويا لان تسداويين لان لي سانديكا الغاشين تمياقا مباكارسن زرانا نوي زمان هذه هضر زرانا نوي ساعه تكتيول العاليه ذي الصحراء ساعه مضبرنا نسن كاينين دونك على حسابك يا الولايات كان ديليغي مس بخروفه ما فاهم هذاك المسليني انا ما ودني غير بلي الولايه الا قد فك ديليغي مي زرق بلي الفامات دي ثمورت الجزائر ماشي الولايات تماضين شكو دي ثمورتي شويين ساعه مش تدبرني ما نسن حصانه مش تقعزن تيلوفا انت متينسن دي الصحراء كيف دي ثمورت القبائل كيف دي لو بلاطو كيف يلا وين يزمرد دي فاض كوكدو ذاكي غادي يلي تفراد حسيت بلي لو كان اسنا نفنو دسكشمنا ويجي يخدم من يزن واينو ميقارن لا بارازيتوز او فانوت بارازيتينا لا سوسيتي باسكو ني غاكي دارزانت يا مثلا ذيك ما كان اكذود يبغى غادي قاضي مانيس كاتنا كوم كوري تقعد مانيس كاتنا ميدي كاري وانا كاين انا واكذا خبيت واكذا السلوفون تقصدين تحصفين الترجم انا تشميثن الى قساكي اسان فني وجدود اديوغال اروا مشكن الا زيك اروا مشكن يبغى يلي مس بالقسم بخرفه ساعات الوقت اسقسي انوان كارو كتشيني صغرايضنا ديال السداويت دام كيتسواليض الجماعه كي 19 يعني كتكون ويد انا دوك حاجه كي السداويت دا شو تبريباري لي بروشان زاكسيون امس بخروفه ديني غنكوني ثورا غنبضار يوث تسواثا دا قلق دي سكون ابل لا فاز دي كيستيونمون لاز قسايا طاس امشي كلا قادي من ناغ شو التمثالي كلا قاصدو كلنت امشي راه قاصدو كلنت انواع افريد يلاقن افريد اورن سعرا اطاسن توشدي وين وكنا نوضر وين سلام وكذا ثورا واكي اذا ولي لا نساوي اساكيد غاقلق لك المسبو شاشي دي تستوي المولد مع مريك دونو سراي الا قنحسو كان باللي جماعه كي يلحون اتسيلين ذي الجماعه اراد يلين ايلمند بوستقسيون
يوكن الديفين هو مكان لارميه كيدغا ذوك منو يختار ثورا شكور كما كان ينتقل قايد صلاح يفاند باللي امكاني ساتان لك ذوي ذاك يحكمن ذا سغزف انتو دارت بوكي يحكمن وقبل اللي بغان ادي ضرو اكدو ذا هاث شكور اسنج معايا اديني باللي تفرات امنو غاكيف ذاتي دنتا هذيك من نتا في فراسات صغورس يرنا شكر ادي لي يوصل لاباريسيون اطاس في ليطا ماجور لارمي خاطر دير اكزوز شكر فين غوراكي يفهم باللي لا لارمي اون طونك انستيتيوشن elle doit être préservée سورتو غاتم بريزيرفي سوا ملي تخدم على لا بوليتيك غتروح كان تخدم اين لاقن فلاس لا الا ندير مدبرني سي مدبرنا كينس اكيد يديرهم دا كلينو دينا ديال البلاطو ولا ذنو ثانيين غير واش نزمر ادنيني فلاسن سادن الباطل الى الباطل كي غتحسن فلاس ولا نوراو تفاميت ديال لارمي الى قد فينن اكد تبين وراو تفاميت ديال مدين لاني مخارن لاني خداعا لان ويدي زنزن النفط مورثاكي الى قول ذوي غتحسب ماس بالقسم بخروفا كاين حتى اللي ميرتيك ثم قرحنت ها في مسلينا كيك ساعه نزل المقرن هاد سمكتا ماس بالقسم بخروفا انت ذا سلمادي سداويث تيزي وزمنو دات معمر كاين حتى اللي ميرث ثم قرات ماس طاهر سي سيرين ماد نسلكو لاريو يشبان ويكي متفق نيجيريين ذاك كن الى قثوره تيلي اون فري بيريود دو ترانزيسيون ان غوفرمون دونيون ناسيونال العسكر ذو غير القديشي شغل لا كازير اكدو ذاكي اذي عايش دي ثلويث جماعه هو يسيلينا كيت كملض ان يعني تنقيضين يسافروح لا ترانزيسيون وركاون لناد باللي كاين الجماعات السنات يدقرا باللي il faut réfléchir il faut passer créer des comités de réflexion et on a réfléchi ensemble نكونيا يسعر une proposition concrète خاطر نكوني نقارد باللي ولاش صوت اكزمرن ديالي نيك صوت بوغدود يغيب لا كونستيتيسيون يغيب لي لوا يغيب لارمي يغيب ميم لارمي خاطر الصوت بوغدود خاطر ويكي يا ساكي قلان ديال الكوموندمون ميليتير اين كو خدمن كوسميت بدا لا ريفوليسيون قلنا لو سوليفمون اكسدونا ديال لا ريفوليسيون يوثاك كنا ذات الرز يوثاك كنا ذات الرز مي سي دونجورو وين كنخدم ليطا ماجور يغار سي دونجورو باسكو نكوناس نقرب باللي الا قاري اكدو ذا قيم خوا نتصل لارمي باسكو اون بيزوان دو سا سي لا سيكوريتي للجزائر اللي سلوكين ولا طهار ما اكدو شوف غير باسكو لا سيكوريتي للجزائر باسكو تسقي لا سيكوريتي للجزائر تسقي عندنا الجزائر تشغل لا سيريا وكذا وين مي قايد صلاح في تو باش كنا يفرق le peuple ياكل لارمي الناس دونك لو كوموندمون ميليتير ساكينيا انا كي خدم اي تري دونجوري للجزائر نكوني ذا شدنا نفكر دي سوليسيون كونكريت نناد بلي 2001 خدعنا وين تدافعوا مصفط خاطر ستكركاس خمنتي كركاس كركاس تم زوارو ذا شوت ستدير روح داخل الكونكلاف نكوني الذين لا ياكل يمدو كايننا يقلنا داخل لونيفرسيتي اون ترافاي انصومبل باش كني ادنا لا فيزيون دو لونيفرسيتي داخل الموفمون 2001 يا معنى هذا بوغام سفاتلو يفغالا خاطر لانتيليجونس كي لي ستوديو قالت خاطر الموفمون خاطر نكوني داخل لونيفرسيتي قرد بلي فوا موفمون ناسيونال دونك فغي غادينا محسوب شوي لو بوفوار يفي تو بور الناس كاسي الناس الموفمون دونك يكون نناد باللي داخل الموفمون كينيا خاطر واذا نيك بغا ادي سايي ان بلاد بركا كذا عليه غربيه يجي كامبوزي لو بوفوار دون مانيير الناس ميثوديك باسكو لا اكسكلي لي ميليتون متفق نيجيريو تسوى ليكسبيريونس نيا فوالا دونك كي قرات بلي سي تري دونجور ما نروح محسوب هاد النساء اللي ديليغي وين نو خاطر كيني غتقرا بلي فو ان ليست بريتا بلي سيكوريزي تنسيكوريزي واش ديفك لا ليست كان واش ديفك لو بوبل تورا بان سور كال كريتيرا يا اسمح لي قاد يسلني قد فاهمن سور كال كريتيرا صدروح لا ليست ودي تروح عندنا ويون زديالا يون يخدعن يون يكرن يون يدندو ذابو يون يلان دي الكوتي الباطوي ويزمر لا عندنا ويون يسانا كل كريتيرا يسانا الدرواتور يسانا ني با سي با une personne honnête عندنا وين غنخدم لا ترانزيسيون سي با بوسيبل مين كوني نسن ويدي من زمار نخدم كونفيونس جو بو دوني كيني ذاكيا تو سويت دو ناتروا نو اي ناس طاهر خلفون اي ناس مصطفى بوشاشير اي ناس دونك عطاس العباد زعما غتكرين 10 زانين 20 دونك العباد
يكسعن لونيتي ديال غادي يسنني غاشيه يكسعن لانتيليجونس يكزمرن هذا وانت مورت ارزات دونك اون فوا نخدم هنا في ليست بريتابلي خاطر لا ليست كي بريتابلي او نيفو ناسيونال خاطر ويا قال نخدم دهين ابري دهين ابري ذا كي نفرق البوبل نو ونفرق على البوبل اون ليست بريتابلي تيفيتي ديجا لي ديفيزيون تيسنا تيسي اون ليست او نيفو ناسيونال تيسيا تنسيكوريزي باسكو سينو هذا فغام سوات لا تي مانيبولي مون مسفهم راه في 20 نخم 30 مون مسفهم راه في 30 نخم 40 مون مسفهم راه في 40 نخم 50 مون مسفهم راه في 50 نخم 200 دونك اون فوا نخم 200 كينيا عاد نيني مسفهم في 200 اسنيني 200 كي يعني نخم ثاغي ان غوفرنمون ترانزيسيون ان كونساي دو ترانزيسيون اسن نسمى كنوني هو جوستومون بن صلاح يتفق مزقيس بن صلاح يتوف يفهم من يقيم من المشاورات نيا فينالمون يروح على نسا دونك ما مكدود يغون زاه يقان كون مستعرفنا بن صلاح كينيس الحكومه البدويه كينيا جوستومون لو بوبل ا مونطري بلي le gouvernement ne représente rien du tout. Même les partis politiques ronzent et qui rappellent يروحون يدادي الجرة لي ميليتير غينيا يجبغنا اطفنا تورا لي كوموندمون ميليتير غينيا يغوغان دقارو تمورت ناس نغونزاك غونزان بن صلاح قايد صلاح ياكو لي غونغ نيغلان اوتور دونك يغونزانت ونثنيا بلوس توين باللي غاشي غونزانت بلوس زافن بلوس il tente des choses des pièges très très dangereux pour diviser le peuple. Ici, d'ailleurs, c'est pas à eux de faire. Le peuple il doit répondre à ces guibliens. Nous ne voulons pas d'injustice avant la transition, nous voulons une justice après la transition pour récupérer l'argent du peuple. Après, une fois qu'on a une liste préétablie, il y a le peuple. Nous connaissons un domaine là de Tunis, nous avons une feuille de route. La feuille de route à Guinée, nous connaissons de A jusqu'à Z, est-ce et oui, galère la transition à s'appliquer de A jusqu'à Z, bla marnanté on crête, bla maxenté on crête. Et qu'il y a une d'ailleurs. Voilà, c'est ça la solution. Nous n'avons pas d'autre solution. C'est la solution est gagne. Nikini tuayer, à quelque tuayer nikini. Et je pense de plus en plus le peuple est toujours vers cette solution. Un gouvernement. نزمر نسميه gouvernement provisoire parce que Amina Kenya il décrit les révolutionnaires. C'était la proposition de Hussein Ahmed en 1957. C'était une proposition. Ils l'ont concrétisée en 1958 et Gourayen, le porte-parole pour le gouvernement. Nous avons besoin d'un des terroristes et tout, donc nous avons un gouvernement ساعات ويدي زمان نخدم من البوليتيك اديسكوتي وثنا ريبريزونتي دونك ثورا الساكين كونيا نزمر ابرا خاطر نسمخلف دي فوا خاطر غاشي قانون بلي نو يقال سمي ذاك الغوفرنمون دونيون ناسيونال ويقال سمي الغوفرنمون بروفيزوار ويقال نمز ابرا دي كوينات لي بروبوزيسيون هكاك نزمر دناف يوث لا بروبوزيسيون انا تجمعنا كيغاشيا تقفينا كيغاشيا ما نسمي غوفرنمون بروفيزوار نغ gouvernement d'union nationale نغ conseil de transition لكن سيناريو ذيس مكان ولكن الساقينيا il faut multiplier les moyens de pression et parmi les moyens de pression le conseil de le gouvernement provisoire est proposé نسقي غاشي un peu partout dans le monde mais il a dévoué الطفل الثاني 4 جويلية ماذا قال supposons même si نفس l'administration هنا اذا وليت تدو تموت للجزائر تيخم واحدس 4 جويلية ما نصاب لك تاك دوتورا 100% 120% يغون لا فوا كونستيتيسيونيل كاع اشو غير هي الصعدين اش تاكي ما نصاب لك صدقني الوقت زرب باللي مليون دي تفرند كوينا ثان نورغانيز كان نورغانيز سي كومبليكي حاشا ما بغا تخلق من الكره ما بغا نخم للكره فوالا اي غير باسكو c'est une provocation et c'est dangereux. C'est très très dangereux. هذا بواط quelque part أكثر زون أتكرر غاشي الناس de la police على ديون les journées. Donc c'est très dangereux. Donc Kenya الزرير بلي نو même nous ثني sont convaincus بلوز مناخ من les élections vraiment كده ربحني وقت باش هذا في لا ماغوي يقمو قران مثلا ils sont prêts تموتاي رزنك زاب لك دي بيرت يالاس لي دولار يبقوا حنين كوين يعني ليكونومي لي تبلوكي لو فونكسيونمون ماذا قال الوقت بغا ندير بحال ممنونين ضرون
Non, regarde, natura. On parle de ce qui les intéresse, c'est pas مثلا en difficulté au cadre. Nous, ce qui les intéresse, c'est de récupérer l'argent des prédateurs pour les mettre sur leur compte. C'est une lutte de gang entre eux pour remplir leur compte et non pas le compte de l'État. Et c'est ça le problème. إذا عكيراكم قراحة أنا خاطر الساكينيا سي لوت دو غونغ أنا ورايا وين داخل الكونتينس يكون هذا القلب اللي on doit mettre fin à cette lutte de gang parce que c'est pas ça ce qui nous intéresse. Nous ne voulons pas de justice là. La justice est قتية. Après la transition خاطر ياق la neutralité ياق les juges دي neutre باش ونبغي les militaires أخم من لا جوستيس ونبغي le peuple أخم la 20 أين أخم les guillotines de la rue. Nous voulons une justice neutre. Une justice neutre, et la justice neutre dans ces conditions, les conditions à là, parce qu'il y a des prédateurs qui défendent leurs intérêts, d'abord installer une justice indépendante, propre, ماشي اللي جوج التليفون ياكل دي جوج لا ديكتي ما ديكتي غير شو انوار كسن انوار الرن انوار اما راكسن انوار الكونتي كافني دكسن انوار الكونتي غير حنا الرن دونك هسه يشتاقيو يزمر راه غادي يسفد ثمورت من الحق فاقد نقارن كوني باللي خاطئ ايا ماشي دنو ثانيه راه غير من لا جوستيس نكون فوالا لا جوستيس ابري لا ترانزيسيون اي نون با افون لا ترانزيسيون يعني كي يونس قصير يعني كي الطهار اسبوسيغور دي دو كل سي لا بلو غروند فورس اسبوسيغور كونتر ديفوكي سي لونيون دو بوبل يعرض مراتي كركاس اللي قيخ تمشتني لومبلم ما شفيض يخيق تمثل يعني كتر معلم من الارزاق كتشني يعني كي تسميك تقد شوط وحريشه كي ذا شو الميساجي كي وكني دزايريين وكتشمال لي بيجي كي البوفوار يعني بعدين يعني لو ريجيوناليزم يعني فاق لي مانوفر يدخل قني قيسومبلم ناسيونال ما شفيض هذا فو ici par tous les moyens de diviser le peuple de faire تعلم تاكي قتل في تاكوتر بدرا لور كي تعلم الناس كومبليت ستادير تعلم تمازيغ سي لومبلام اكو تيموزغا انا تعلمت الجزائر تعلمت الجزائريين في موثن وكنا تحرين هنا الجزائر دونك تعلمينا كيا وزمرات الفرق دوكيت انا الجزائريين غاسو يا ما ودا فوام صوت اللي بغات تستخدم وكنا دي فرق اي غير باسكو هذا بغى يبغى يرز المومو غينيا دونك كيني جابيل تو لي جون ا ساغينيا قلنا قلنا لا سارتي انا غايكتنا سور لو تيران اسنسيو يون واي كان يون واي ونس ديفوندي اكس واي ايغريك نو كنا نبغى لا جوستيس ابري مي با مانون ونبغى لا دي فرق وزدايريه لاستي كل واستي اي غير باسكو نسعى يون وهذا ونجي مسفهم زيكيت بويغارس ذا شاويه ناضا قضيه ناضا شلحيه ناضا عرب مسفهم من فلانا يا خمس فهم من باش كنا غاكورا يا خمس فهم من باش غي كرازي يا خمس فهم من باش كنيا هذا كور الجزائر ياك مس فهم من باش دارزن ليكونومينا ياك مس فهم بويغارس مس فهم بيسك مس فهم بويغارس نكوني دانا مس فهم كيلك سوا لا ريجون ين لا اما ذا شاوي ذا شنوي ذا قبايل ذا عرب انا مسفهم اسنينيا خنويا عرب نقبايي نشي الحي مسفهم باش تكون مثمرت نكون دانا مسفهم باش نسلك ثمرت ونتشجرا اخذ كل خم يمدو كاي قض لا دوان هذا ونباساكيني ديمدو كاي قض لي ديمدو كاي باساكيني غورنا قولنا جزائريين تزاريين اون با لا بور ديفوندر اكس او واي اون لا pour imposer un changement radical et pacifique. ثنميرث الطهر ذا ويل عاين دنيض سبوساكي ديالين يقد فاهمن بالليك ذا بوياكي الى قد يروح يعني شوفت الخطر نروحوا شويه بعض يعني اون فا بروندر كالك زابيل معنا نور الدين من الجزائر. نور الدين السلام عليكم دا سليمان. وعليكم السلام تفضل خويا. والسلام بوصول لكريفك طاهر. اختصر الكلام كاع الحكايه تاع الجزائر بجوج كلمات. نعم. بوبل اي بريداتور. هذه واش صار في الجزائر صح. شوف كاين واحد المثل يقول لك كي نسمع كلامك نامنك كي نسمع وكي نشوف فعالك نكذبك. فهمت؟ دوكا هذا قايد صالح.
دوكا تيكون سمانه جاي يدير لنا ديسكور دوكا نورمالمون كي دوكا جا دوكا فهاد نقولوا كي جا هدايا واسمو بن صالح نورمالمون يخرج من الساحه السياسيه خلاص هادشي يهضر واش كل دقيقه هذا شوف واش هو يدير كيما دار السيسي في مصر هذا الديكتاتور تاع مصر او يدير كيما هو هذا القايد صالح واش هو يديموندي او يديموندي تفويض فهمت او يديموندي موندا او يديموندي تفويض وامر او يديموندي موندا دو بروكيراسيون حد لو كان كاين ناس راهم يدخلوا يقول لك يا قايد صالح روح نور الدين انا معليش نسقسيك انا كيفاش راك نعم قدامك كيفاش راك تشوف الديسكور تاع قايد صالح البارح هضر اليوم صباح ثاني هضر ويعني ولا رئيس البلاد هو هكذا هو رئيس البلاد هو اللي دوكا تكرهه يهضر باسم الشعب هذه هي هذا هو حكم العسكر رانا في حكم عسكري فهمت هذا دوك انت كنت يمسك ديسكور نتايا كان باش يهضر العسكر باش يدخل الجيش في وقتاش يدخل الجيش يقولوا كي تكون كاش كارثه في حرب ماناش في حرب شاد البلاد راهي الشعب راه خارج الطرقان باش يسقم بلاده وهذا كل دقيقه يدخل في روح ما عنده حتى علاقه شوف الجيش سلطه تنفيذيه يتلقى الاوامر جميع الاوامر هذه من المحال هذا راهو يحب يحوس على يدير حكم ديكتاتوري فهمت نقول لك حاجه كاين نورمالمون البارح حضرت لك على ولد قدور هذاك ولد قدور نورمالمون البارح ونحاوه نورمالمون هدايا قايد صالح هذا ما بقالوش نورمالمون هذه ما تتنحى يعطيك الصحه نور الدين شكرا محمد قايد نورمالمون هذه ما تيكون كاين جان محمد قايد تاع المخابرات شكرا جزيلا نور الدين نروحوا لقسنطينه معنا عبد السلام من قسنطينه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله اخويا نشكرك انت الاول ونزيد نشكر هذوك اللي تكلموا معاك لك حتى نور الدين هذا وهذاك الضيف نتاعك الله يكلمنا والله في المستوى هذاك هو الحق يا صاحبي هذو صح وجوه هذو ما يحشموش ويزيد هذو حابين يديروا لنا حكم عسكريه ويخشوا في دماغهم ويديروا روحهم ما يفهموش ويديروا روحهم مبلسين انت الشعب الدستور هو الشعب ناض الشعب ناضوا الملايين خلاص فقط تبقى لا دستور لم يحزنون واش بين هادو واش بين والفوا المثل تاع الشعب يديو في حقوق الشعب بالالوفات تاع الملايير تاع الدولارات والاورو والفوا الجزائر حاطينها تاعهم هادو بما دخل في دماغهم باللي الجزائر راهي لكل الجزائريين للشعب الجزائري كامل وما هادوش يسحقوا هادو وهذاك اللي يكذبوا علينا وهزينا ودينا وروح وما داو حتى واحد وما داو حتى واحد خلينا من هذوك تاع الباترون هذوك ما نعرف بس ما هزوا حتى واحد وين هو السعيد هزوه واللي يجيني كان مرمطيه هادو فسدوا الشعب فسدوا الجيش اصحاب البيطو هادو والحوض يعطيك الصحة عبد السلام شكرا يعطيك الصحة شكرا نروح في قايث يذنا ما عاوش في قايث الزول فلاك كما سليمان الزول فلاك مرحبا يسي الزول الطاهر الزول الجزائريين الجزائر بغا الجزائر تحياتي للشعب الجزائري صاحب السلطة والقرار داخل وخارج الجزائر نحن يعني نعيش مسرحية قايد صالح إن قايد صالح هو عضو في العصابة هو حامي ومحامي العصابة نحن نضنا من أجل تغيير النظام وقايد صالح مدد له بوتفليقة على حساب قانون التقاعد العسكري يجب أن يرحل مع بوتفليقة الذي مدد له العمل في الجيش قايد صالح أولاده في الطرف وعنبة عمليته مع الإماراتيين قضية دنيا الطرق وموانئ الجزائر احنا نريد عدالة مستقلة التي يقدم فيها قايد صالح حصيلة على البيجي تاع الجيش أين صرفة أقول للشعب الجزائري الوحدة المحبة الأخوة ما يلعبوهالناش حنا نغيروهم قايد صالح يروح مع بوتفليقة وجماعته
تحياتي ربي يعاونكم. يعطيك الصحة. ما سمعوش. نروحوا لتيزي وزوم. معنا ابراهيم. عليكم. الزول فلاك. مساء الخير في الاول. مساء العافية. فوالا بغيت انا هضره. نعم. Ben, في السيستم هكايا وين نخدم انا كاكتويلمون. Ben, je le trouve n'importe quoi. Et là, au moins, nous avons les ministres pointés déjà pour le voir vraiment devant la justice. ما كنخدمني مزوره. عندنا الملاح حكم اللي تكون باران جوستيس. اش ورد كان انا لي مينيستر. سليد ابراهيم سليد التليفون ماشي لا تلفزيون. Ouais. Ça c'est la télé. Ouais, voilà, c'est bon. Voilà, au moins, c'est un visage. Par contre, je trouve que c'est des rendements de compte, c'est tout. Apparemment, c'est le premier différent, c'est le premier homme d'affaires différent, c'est vrai. باش déclarer l'injustice. تلميرت ابراهيم. نروح على فرنسا. يدنا حميد كيسي فرنسا. حميد. أزول سليمان. الزول فلاك. أزول مكينينيك. الزول فلاك. ورك صوتك. انا ما كنسلن اهضر مسلي. كاين معاك الدنيا الله يجزيك كدير ما كان بن صالح يخميتي بولورو دو بون دي كونت. الوغ pour le rendement de compte يكون الحوايج راه الرندمون دو كونت الحوايج نروح نجينيرال غادي دير ساعات بوتفليقه غادي دير سميتها بوتفليقه يروح ديك تاع الربرا بريال الحكومه القبله ستا كوميرسون هذا هو ساعات بوتفليقه لا بريوريتي على لا جوستيس بوتفليقه ديجا سي البريمير يكون يدري من الشعب الجزائر سي البريمير كاين ساعه 20 سنه 16 سنه العام اللي زال 70 مثل مدرسه بوتفليقه يكون يدري من هو كان لا بريوريتي على لا جوستيس ماشي ضرب الوغ الى قد يروح نسقي ماشي قد يعطي با جوستيس تيت سويت رابيدمون ونقبل لو كان اين دي خدمه ونقبل لا جوستيس ونقبل كل اين دي هضروا كل مرفوض. الساكي حميد ولا لا جوستيس اللي تمور الجزائر سكفلت زعما ملي شاكي بخليل ديالهم ثاني يوني وناس سكفالن سيدي فوق ورصحنا له كل يوم لي دوسيرات جبدوا كل بعض كل الشعب ماشي اللي يدخل من لا جوستيس. يعطيك الصحة حميد تلميرتيك ثمقرات. نروح على توفيرت البويرة. يذنا مجيد. الزول فلاوان. الزول فلاك. مساء الخير فلاوان. داك المجيد سيد قربوس. مرحبا يسيك. سليمان وين ما كنستوالين نكون سليجان. أمكي تسيلين غاشي تقربوس غاشي تقربوس موبيليزين. كوني توجور موبيليزين ما لي مارش ما الجزائر ما البويرة ما الرقر فقيس. نظرينا في خمس ليالي بيت صلاح انا كنت ولام وقلت شي انا كذا حاملنا في العصابه ودي ماشي باش تكون في العصابه الشعب باش يقار تروحوا كاع تروح هناك مثلا ودي من يزلا باش كنا نشوف غاشيم الحيره كاين شويه انا لا جوستيس نكوني نقار واحد وليدينا مسواكلين نقارس تروح هناك المثلام ما إلا دعني بصح قايد صلاح يتمرينا في الجوستيس ما كاينش نقار ينقد يوم السعيد ينقد يوم بوتفيق على مزيانين قدير بصح بالليل مستنيين يسدم حمور ما إلا نوزن وقال يخدمن في الإيكونومي تموت وقال يستخدم شحال من الغاشيين وقال يدرب في الإيكونومي تموت ويرث من الحبس وقال يستخدم
يعطيك الصحة مجيد، تلميرتك ثم قرات. غنروح على فقايت يذنا مصطفى سي فقايت. الو الزول فيك مصطفى. الو الخير عليكم. شكرا مليح المغربيه، اتشكر الشعب الجزائر مليح تحيه الجزائر وتحيه الشعب الجزائر. بغينا جينا كان في النظام يقول لنا كاين الخبيث يقول لنا المسؤوليه باش مي بغانا طبقا المحكمه من المحكمه ثورة وقبل يعني غادي يعدي البوط ناغو قبل الغليل اشغر وشرعنا راه سعيد بوتفليقه يخدم لي قد من الكاشي الجمهوريه لا يدما كارنيت الشاكل الجمهوريه غيتبرع يصور ديني ويلي بغا وإلا كيقلاك المسؤوليه غرضان فانشتاي لا خاطر علمن فانشتاي سعى الفايده مليح وانشتاي يتريد يخدم كاتريا موندان تعدات لي فوتون كماتي حكمت الانسان الشعب يفوتي في عبد العزيز كل اللي حكمه سعيد القايد صالح وبن صالح وبدوي ويا كويس عالمين ذو يحيى ويا عالمين سواء شتايني عالمين غزان سواء شتايني ذوي اللي قد تعاقبن والسلام على جوستيس بلا ما تعاود الجمهوريه سي يبغي غادي القايد صالح الانسان يقلان يتعا اكثر من 50 ارواح وغلمين قلنا مرسيس تحرك الشمسن ذي الشيء السنه ذي جابرين هني السنه غادي تحيو الجزائر تحيو الشعب الجزائري الى قبوت بوت ونغلارها على خير. تلميرتيك مصطفى سيف قيت نروح على تيزي وزويد ناس طنبولي سي تيزي وزو. السلام عليكم. وعليكم السلام. واللي كان بون بارابور à ce qui se passe donc je crois que la solution la meilleure solution l'ennemi d'hier c'est l'ennemi d'aujourd'hui. L'armée algérienne a été toujours un ennemi pour le peuple, avec bien sûr ses complices, avec bien sûr la France et les autres puissances du monde qui ont dilapidé tous les biens du peuple algérien. Donc aujourd'hui, mon analyse pour le vendredi prochain, le 10e vendredi, c'est de faire monter la pression et de demander le départ de Gaïd Salah. De demander le départ de Gaïd Salah. Parce que lorsqu'on fait une analyse profonde, c'est une junte militaire. L'armée qui commande, et l'armée qui a toujours cautionné les dilapidations des deniers de l'État. L'armée a détourné, elle vient de détourner, comment dirais-je, elle vient de détourner ce mouvement de citoyens. Ce mouvement de des 42 millions d'Algériens honnêtes qu'ils veulent appeler, ce que le peuple demande, c'est pour que les jeunes Algériens, les cadres honnêtes, les universitaires, les hommes de la culture, de la recherche, prennent en charge leur pays. Donc aujourd'hui, l'analyse elle est claire. On ne peut pas mettre la charrue avant les bœufs. Gaïd Salah veut nous duper. Donc il est clair, net, précis. Le vendredi prochain, comme l'a dit Zetoud, comme Chourafa ils l'ont dit, il faut demander son départ. Et le départ de tous les généraux qui ont massacré ce pays. والسلام عليكم. تلميرت اسطنبول سيدي زوز نروح غير وهران يذنا عاشور سي وهران صباح الخير عاشور. واش راكم لاباس بخير؟ صافا. والله الحمد لله. المهزله هذه اللي غنشوفوا فيها تاع الضراب والجماعه والدنيا والحاله. نقص لاتيليا عاشور، سمعني من الهاتف. صحيت البلاد صح. السلام عليكم بعد. وعليكم السلام. شوف هذه المهزله هذه اللي راهي صاريه هنا في لاجيري تاع ضرب والحاله والدنيا. نسقسيك عاشور نسقسيك معليش. تفضل. كيفاش تشوف انت قايد صالح البارح هضر الصباح هضر لي مانوفر تاع قايد صالح كيفاش راك تشوفهم؟ لا ماجوريتي تاع الشعب يقولوا هذا القايد هذا ما حبش يريبوندي على المطالب ديالو. ما حبش يستعرف الحركه الشعبيه. الو راني في الاستماع تفضل خويا.
هو قلت لك ما حدش يستغرب بالحركه الشعبيه هذا. الهضره تاعها اللي يهضرها ما كاينش في بلاصتها كاع، ماشي في بلاصتها. نورمالمون كقائد جيش اركان الوطني نورمالمون يخدم خدمته كما في الجيش، يحسب الحدود هكذا، والداخل يحمي كل حاجه كما كان راه يهضر الدستور هذا اللي هضر عليه كل شيء. الماده 102 هذه نورمالمون الاولى قبل ما الشعب ما يدير الشعب الحركه تاعها هذه كان هو يخدم خدمته. عاشور كيفاش راك تشوف الجمعه العاشره؟ لا هي مليحه، لا سيما انا تبان لي كون يديروا لاكراف جينيرال ملاح. لاكراف شكون كيما هنا وهرنا شويه ما تماش تخرج كيما يلزم الحال، غير الجمعه هذا ما كان. سمعتني؟ نعم. الو تسمى الحركه الشعبيه انا في وهران شويه اقل، عبار الجمعه اللي مليحه شويه. شكرا عاشور، بارك الله فيك. شكرا. نروح على الفرنسي. نعم مقرن معنا. مقرن من فرنسا. الزول الاول. الزول فلاك. السلام عليكم يا بيجياد. وعليكم السلام. دونك نشوف غادي عندنا بن صالح. Franchement, Ben Salah, quand même, il a dit sa franche vérité. Il a dit quoi? La franche vérité, Nines, il l'a dit. Donc, il soutient le pouvoir actuel. Et comme il soutient le pouvoir actuel, il ne l'a pas caché derrière lui. Avant, il commande derrière le rideau. Mais en ce moment, il commande devant le rideau. On le voit très bien. مي قضية اتخار وشعارة سبوسيكي قايد صلاح يقلند في رسامة سام قران ولا الديسكون قايد صلاح يطلع الساقية يودي في سثورن في ريفونديكاسيون دو بوبل فياكي قايد صلاح لكن القارن دي خير تفحيرت كم الاول. جوستومون انت يرد يسقسي الحكومة وين يسقليها كلهم. دونك moi ce que je propose c'est ma pensée après on va pas dire mais franchement, quand j'entends le mot Gaïd Salah, lui il nous a dit sa vérité. C'est nous à dire maintenant le peuple algérien de lui dire la vérité à Gaïd Salah. Pour lui dire, il faut partir. Non seulement de partir, de ne pas se mettre dans la politique, mais qu'il parte aussi dans l'armée. Parce que s'il est encore dans l'armée, Ben Salah ou Bedoui, ils tomberont jamais de la vie. Autant que Gaïd Salah, elle est dans le pouvoir, il n'y a rien qui tombe. يعطيك صحة مقران. نروحوا نعنبة معنا محمد طيب بن عنبة. محمد طيب بن عنبة تفضل خويا. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. اولا اخي في الله، اخي العزيز، اخي في الله في الوطن، ان القوه الدستوريه نابعه من اراده الشعب. اولا ان دستور بوتفليقه دستور نفاق، دستور ملاهي للرقص نساء عاريات، دستور الفنادق للزنا، دستور المخدرات والكوكايين والحبوب المهلوسه بشتى الانواع. اخاطبهم إنهم أوغاد، أن الشعب الجزائري شعب لن يحيد عن أصله. إنكم أجساد بلا روح أيها الأوغاد، عليكم بالرحيل. إنهم قمامة غير قابلة لرسكلة أخي العزيز. قايد صالح ولا بن صالح ولا غيره هذا كلهم صاروا قمامة غير قابلة للرسكلة، راهم ما همش عباد ولاو في الشيخوخه وباقيين حاكمين الكراسي. ماذا يريدون؟ خاطر لقاو لي زوفير بالملايير، لقاو لي زوفير بالملايير ب 20 سنه هم يخلطوا في الملايير وحاقرين الشعب. الشعب الجزائري يهمل، عاد جيعان، عاد عريان، عاد يطيشوا في رواحهم في البحر. الى متى والى اين؟ الى متى والى اين اخي العزيز؟ هذا الاوغاد ما الذي يريدون من هذا الشعب؟ 25 مليون خرجت في الشارع وهم كمسة
لكن الشعب الجزائري حر وشعب أبي. بارك الله فيك محمد، شكرا. كنت معنا من عنبة. مس طاهر سيسير تقران تدوير تكجاول يعني نسلد وكيدي مسلاين جزائريين اما استخدم تمور ماذا سي الجناس مسفهمنا فينو مسلاي ذاك الا قاد يروح البوفواراكيه ولا عسكر يخمر خمينيس اولي كنتقرا مس طاهر اولي تقرا ايني تقارنك سوا زايس خاطر راك قارن باللي ما نبغى لا جوستيس زميراتي دي لي كونديسيون اكtuelles خاطر ماذا قال ان غيوتيني غاشي دي غاشي غيوتيني غاشي ناغ لي جينيرو دي تاكينينا دي تليفونيني لي جوج باش كني هاد غيوتينين ويدوس ناجيفالا alors que nous ils font partie des gangs, ce n'est pas normal. On demande une justice neutre. La justice neutre dit les conditions actuelles de Zmirala attire. Aïra, باش تفقنا غنشتاقيني quelques arguments rapidement. أيغا قايد صالح ويا لنا الحبس 20 سنة قيني هذا خدمنا لي بريداتور 100 مليار أخرى وستوقع يتصف سونتا يتساكروا يدن تاع أيغار باسكو لي جينيرو سي لي بريمي بريداتور لي جينيرو ديال داخل ليتا ماجور ذنوثني لي بريداتور مزوره خاطر باش تغايض نوم دافير دي تمورت يا قد تسين جينيرال اكس نا يكرك تاكيد لا رياليتي وين تساوي يزداري دونك فاكي نكونيه نقرد باللي دون لي كونديسيون اكtuelles ونزمير نهضر في لا جوستيس سي ابري لا ترانزيسيون ذا شو تورا ايفيكتيفمون تورا غير باسكو يلها مره نهضر تبان تفاس يغاشي الزران دا شو كاع نخدم الا قتولا نعدي ا دوتر موان بريسيون باسكو ويقول تصدحينا راه وتنحشى منا راه سانتي سورا تسدى من يدير من سون كونتي تاكورن سون كونتي انا شحال سنين كاع الميساج الجمعه 19 نختم الميساج الجمعه 19 هذا شو الميساج الجمعه 19 انا الدوكيات افيون وواي يق ليتا ماجور هذه حبس اين في لي ماكوينس وهذو غانا داخل كازا باسكو لو رول انسان سي دو بروتيجي ناس لي فرونتيير باش تقيم الجزائر لنا نحواج لي ميليتير اللي كيبروتيجينا ماشي دي لي بريداتور اون با بزوان دو بريداتور il faut leur passer un message clair باللي سي با à vous de faire la justice c'est pas à vous de gérer les affaires تمورت. C'est à nous, le peuple. C'est au peuple de gérer, c'est au peuple de désigner ses représentants, c'est au peuple de faire d'installer une feuille de route, une feuille de route. Il s'agit de faire تمورت أزكى. أنا يبدون دي gouvernement, دي conseil de transition, أنا مكان l'assemblée constituante. Voilà le mot de la fin. C'est rendre le pouvoir au peuple. فاقي فين سنة قريب 57 سنة كتاب طاهر سي سرير ذوي لا يعطيك الصحة تلميرتك تم قرات مثل ديالنا هذاك بلاطو اما كنا نشكر هذا انا كيت بالقاسم بخروفه يقلاني لنا سريد ديزي وزو اما كنت انا نشكر لو متر حشور مجيد يقلان سي ديزي وزو نعرضني قناه نطف اما صالح تيزا سي ديزي وزو ونسعر الزهر نطف هذه نطفي دي سعاده النظام ثموت الجزائر تدو شويطي وكره تروح عروف دلاسيرتي حقانيه اسما روح اثب استفاقيه ادسنا ثني في وكره طفنت موت الجزائر وتفاخ سي الغرقاكي ايتي صاوضن ودتي طفني 62 غير تورا اكدودي فريسي وذا فويكي اسن 22 فرار الا قد يكمل الكوبري ذاكيا وإلا قايت صلاح اديسيل سمولي القاين سمولي يفرزن يوجدو ذاكيا يديفغون الباسيفيك ورجينا هاث يقدو ذن تمور الجناس يديفغون ام قدو ذا الجزائري مره فغمسه الجناس شاهدت دغف افلا ماتوريتي البوبل الجيريان الا قد يكمل الكوبري ذاكيا افوس الكفوس جاكم ديال هنا الخير بقاو على خير وسلمي شات الغلطة يلي برجالك كان انتي يا بلادي وقت الشدة ما نلقاوك غير انتي يا بلادي فيك عباد طفى وعليك النور حبوا يرموك في واد ويخلوا شعبك مقهور مقرتو بلادي نبغيك مقرتو بلادي نبغيك مقرتو واش عملوا فيك الجيري ونموت عليك